المشاهدين، أهلا بكم في برنامجكم صوت الصعيد. النهاردة معنا لقاء مع مواطن مصري مع الأستاذ خلف عبد العال محمد اللي عمل معنا مداخلة ووعدناه ان هو يجي يحكي مشكلته. ومشكلته بتتعلق ان واحد سعودي نصب عليه وصدر عدة أحكام جنائية، ولحد وقت هذا ما خدش فلوسه ولا. هنتابع المشكلة. اهلا بحضرتك يا استاذ خلف. اهلا بك يا استاذ، الله يسلمك. ايه مشكلتك يا استاذ خلف؟ مشكلتي تعرضت لعمليه نصب من مواطن سعودي اسمه يوسف بن ابراهيم بن سلمى. تمام. اصدر لي شيكين بدون رصيد قيمتهم 2 مليون دولار. 2 مليون دولار. شيك من حسابه الخاص على بنك HSBC البريطاني المصري قيمته 1 مليون دولار، وشيك قام بتظهيره على بنك الاسكندريه من حساب حمدي فؤاد عباس صقر قيمته 1 مليون دولار. تمام. وعمل توكيل بالإضافة لتظهير الشيك من شهر العقاري شارع مراد في الجيزة، وضاف فيه بند خاص صرف الشيكات من بنك الإسكندرية، والشيك المظاهر أصلا ما يحتاج تظهير. تمام. وصدرت حكمين على الشيك المظاهر ده من محكمة مدينة نصر، تزوير ونصب على المواطن السعودي باعتباره الشيك أثبت الطب الشرعي. طب هو نصب عليك هنا طبعا في مصر؟ في مصر. ما أنا ما كنتش أعرفه، وعرفني عليه مواطن كويتي إن أنا كان عندي شركة في الكويت وعشت 17 سنة، وعرفني عليه المواطن الكويتي، وقال لي أنا عندي عقار في السعودية قيمته 22 مليون دولار ومرهون على 1 مليون دولار مدة شهر. تمام. وأعطاني ضمان الشيكات، الشيك ما لهوش مسبب. طبعا. الشيك فلوس تمام. مدر نقود. وثقت فيه. وثقت فيه. ما أعطاني ضمان الفلوس. شيكات، والشيك ما لهوش مسبب، شيك فلوس. أخذنا طبعا أول شيك رحت أصرفه من البنك، اتفوجئت إنه الراجل ما عندوش رصيد. رحت البنك سألت؟ اللي في الحساب الخاص. في الحساب على البنك HSBC البريطاني. ردوا عليك البنك قال لك في ايه؟ فرع الدقي. اعطاني رفض طبعا على الشيك انه لا يوجد رصيد في حسابه. اتجهت عملت قضيه في محكمه الجيزه واخذت عليه حكم. والحكم عملوا معارضه، بعت محامين من وكل محامين من السعوديه، يبعث توكيلات الناس هنا ووكلوا له محامين 22 محامي. 22 محامي؟ وشغل نصب. والمحامين ما فلوسك طبعا. ما هو بيوكل منين؟ فلوسك من الفلوس اللي سارقها. والاحكام اتأيدت عليه. بالتالي في مدينه نصر رحنا نصرف الشيك المظاهر ده، اتفاجئنا قالوا لنا صاحب الشيك مبلغ عليه بالسرقه. سرقه ايه يا جماعه؟ فجاه كده يعني راح اصرف الشيك فرع مدينه نصر، قال لي الشيك مبلغ عليه بالسرقه. صاحب الحساب اللي هو حمدي فؤاد عباس صقر على بنك الاسكندريه، ما هو الشيك ده كان مظاهره تظهير الشيك الثاني ده. الاحكام دي واخدها من سنه كام؟ هي المشكله الاحكام بدات من سنه كام؟ من نهايه 2008. 2008؟ 2008. بعد ما اخذنا الاحكام وهو وكل محامين يبعث لهم من التوكيلات من السعوديه ويترفعوا له هنا، والاحكام اتأيدت عليه. رحنا عملنا صيغه تنفيذيه بموجب الاحكام، ملف استرداد مجرمين في مكتب النائب العام. مكتب النائب العام والتعاون الدولي. رقم كام؟ رقم ملف 13 على 2012. على 2012 عند النائب العام. ده اسمه استرداد مجرمين. ارسل الملف الاسترداد ده من مكتب النائب العام صيغة تنفيذية عدة مرات عن طريق وزارة الخارجية المصرية للخارجية السعودية لتسليم الراجل ده أو محاكمته بموجب الأحكام الصادرة ضده من القضاء المصري. تمام. للأسف السلطات السعودية لا حكمت الراجل ده ولا سلمته للأنتربول ولا عملت حاجة. طب وزارة الخارجية ايه دورها مع؟ ما هي وزارة الخارجية المصرية الجهة المعنية اللي المنوط بها اللي في حل المشكلة، ما هي بتراسل الطرف الثاني. رحت كم مرة ولا ايه حضرتك؟ ده من وقت 2012 شهر 3 2012. ملف الاسترداد ده رايح جاي على وزارة الخارجية، هو يبعث لهم مكتب النائب العام. ما فيش، السلطات السعودية ما ردتش برد مفيد في حل المشكلة. طب يا جماعة ما بعتوش للسفارة السعودية ولا تواصلوا معهم ولا ايه؟ لا السفارة السعودية آخر حاجة عملت مداخلة في أثناء ما كان موجود الملك سلمان في مصر على قناة CBC. اتدخل في الموضوع مساعد وزير الداخلية اللي هو أبو بكر عبد الكريم وقتها. انت قلت لي اللي هو أبو بكر. اتواصلت مع السفارة السعودية بناء على انه هو كلم السفير
رحت هناك في السفارة قالوا لي الشؤون القانونية السفير السعودي أحمد قطان أمر بحل المشكلة. اتصلوا بيك؟ تواصلت معهم ورحت. لما رحت هناك قالوا لي الكلام ده، قالوا لي عايزين نسخة من الأحكام ونسخة من المستندات اللي على السعودي ده. ودتهم نسخة من التوكيل ونسخة من الأحكام وسرية حسابات على طلعناها، أخذنا حكم من محكمة الاستئناف القاهرة على المواطن السعودي ده. لقينا البنك ده، البنك البريطاني المصري HSBC ده فتح له حساب ب$2000. ب$2000. طب ده مخالف طبعا. طبعا ما عندوش شركة استثمارية ولا عنده حساب جاري، ده ازاي يعني؟ وهو طلع له حساب جاري. ازاي؟ ديت المفروض لصاحب شركة، يعني حساب الجاري ده يفتح الشركة صاحب شركة، ملكه دفتر شيكات وأنا وثقت فيه باعتباره أنه راجل مستثمر هنا. اتضح أنه جبنا كمان شهادة من الداخلية، وزارة الداخلية المصرية، شهادة تحركات، لقينا الراجل ده داخل أكثر من 42 مرة بغرض السياحة. طب البنك طلع له ازاي؟ ملكته دفتر الشيكات وبطاقة ائتمان ازاي؟ هو من دون دفتر الشيكات ده ما كانش نصب علي. وهو ممكن بدفع بالشيكات ده، دفتر الشيكات يدخل اي مول في مصر، محلات مجوهرات، الشيك ملهوش مسبب، شيك فلوس، يشتري اي حاجة بالشيء. طب ده مش مخالف برضه للقوانين البنك المركزي؟ هو خالف قانون البنك المركزي 88 وبالتالي عليه قضية اتنسخت من سرية الحسابات 222 على 2016 إداري، الآن معروضة للتحقيق من النائب العام المساعد، النائب العام المساعد في نيابة الدقي، معروضة ضد إدارة البنك ده، ضد الرئيس التنفيذي. المهم اخر حاجه وصلنا لها لما كلم سعد. يعني دلوقتي حضرتك انت بتقول ان يعني جه المواطن ونصب عليك كده وصدرت احكام جنائيه ضده، 3 أحكام ضده، ولحد الان يعني ولا وزاره الخارجيه ردت عليكم ولا السفاره؟ هذا الشيك ده من حسابه اللي هو الخاص ده، اللي هو HSBC البريطاني المصري ب$1,000,000، وده الشيك الثاني اللي قاموا بتظهيره على بنك الإسكندرية، اللي أثبته الطب الشرعي مزور صلبا وتوقيعا. الطب الشرعي أثبت وعمل أهو. احنا هنعرض الشيكين دلوقتي. هنعرض الشيكين. هذا الطب الشرعي أثبته إنه مزور صلبا وتوقيعا، 3 نسخ. يعني صاحب الشيك أخذوه استكتبوه. الطب الشرعي أخذوا صاحب الحساب، ما كان طاعن بالسرقة الراجل اللي بنبلغ عنه. خدنا حكمين على الشيك المظهر ده، نصب وتزوير على المواطن السعودي، وخدنا حكم من محكمة الجيزة على من حسابه الخاص على الشيك ده اللي هو على البنك اللي هو HSBC البريطاني المصري. وهذا الحكمين اللي هو التزوير والنصب من محكمة مديرية نصر على الشيك المظهر أخذناهم عليه. وهذا الحكم اللي خدناه عليه في الجيزة. وهذا التوكيل عمل توكيل رقمه 1700. ده انت لفيت حضرتك يعني على الورق ده. ايوه عشان ما ثبتنا حقنا ازاي؟ ما انت عشان تثبت حقك امام القضاء لازم بالمستندات بالادله. ما اخذنا الاحكام دي ازاي؟ والحكم عنوان الحقيقه. بالتالي اعطانا توكيل بالاضافه لتظهير الشيك، والشيك ما يحتاجش توكيل. اعطانا توكيل رقمه 1739 على 2008 توثيقات الجيزه، في شارع مراد في الجيزه هنا. وضاف فيه بند صرف الشيكات من بنك الاسكندريه، بالاضافه يعني شيء توكيل بيع وشراء العقار، وضاف فيه بند خاص صرف الشيكات من بنك الاسكندريه بمعنى الشيك المضاف. قلت رحت للسفير السعوديه، رحت له قابلته؟ لا، سفارة السعودية رحت لها قبل لما كلم اللواء، كلم السفير قبل رمضان بيوم. رحت السفارة السعودية الشؤون القانونية، مديرية الشؤون القانونية خدوا مني الأحكام وعملوا مذكرة، قالوا لي هنعرضها على السفير السعودي اللي هو أمر بحل المشكلة بتاعتك. وبعد أسبوع هو السفير أحمد القطان. قالوا بعد أسبوع قلت لهم متى تجيكم؟ قالوا بعد أسبوع يكون الموضوع منتهي، تاخذ نسلمك الفلوس مقابل التنازل. طبعا لغايه دلوقتي ما ردوش علي. الشؤون القانونيه؟ في الشؤون القانونيه في السفاره لغايه دلوقتي ما ردوش علي. لما ما ردوش علي لجأت عملت رحت استعجال عند معالي المستشار النائب العام. استعجال. عملت كم استعجال؟
من 2000 كثير، من 2000 شهر 3 2012 ملف الاسترداد هو يبعث استعجالات كثير، وبيبعتوه برضه لوزاره الخارجيه المصريه. والخارجيه المصريه تبعت للسفاره المصريه في الرياض او هي بتخاطبها رسمي طبعا. ايوه النائب العام يخاطب رسمي على طريق الخارجيه للسلطات السعوديه الخارجيه. بيدوكم رقم وارد ولا حاجه زي كده تطمن انك انت انه طبعا كله وزاره الخارجيه ان هي برضه اخطرت؟ كله لا وزاره الخارجيه اللي بلغوني النائب العام يعطيني شفوي من غير ما طلع النائب العام يعطيني صادر. بس للأسف وزارة الخارجية تقول لي السلطات السعودية ما ردش علينا رد في حل المشكلة. يعني السلطات السعودية ما ردش علينا رد مفيد. آخر استعجال عملناه رقمه 384 12/7/2016. طب فاصل ونعود لحضراتكم. بعد ما رجعنا من الفاصل هنكمل الحوار. دلوقتي انت رحت وزارة الخارجية ورحت السفارة ورحت للنائب العام وليك ملف هناك، ملف رقم 13 على 2000. ما فيش حد رد عليك ولا حل لك مشكلتك ولا اعطاك فلوس؟ اخر حاجه السفاره السعوديه لما رحت لهم قبل رمضان بيوم قالوا عملنا مذكره للسفير احمد قطان وهو امر بحل المشكله بعد ما كلموه الطرف في وزاره الداخليه، ولغايه دلوقتي ما ردش علي. رحت عملت الاستعجال اللي قلت لك عليه ده عند التعاون الدولي في مكتب النائب العام الموقر، وارسل للخارجيه المصريه للسلطات السعوديه. كل اللي بيرسلوه بيقولوا لهم حاجه واحده، تسليم الراجل ده انه عليه ملف الانتربول ونشر حمراء والكلام ده بموجب الاحكام اللي عليه. بيقولوا لهم الطلب المطلوب سلمونا الراجل ده بموجب الاحكام عشان نحصل على حقنا، او حكموا الراجل ده بموجب الاحكام. لا يسلموه لنا لا يدونا فلوسنا، صح؟ ما هو وهم لا سلموه ولا طبقوا الاحكام دي عليه هناك اللي صادره ضدهم من القضاء المصري، ولا اعطونا فلوس. ولا اعطونا فلوس. طيب يا جماعه بعد ما اخذنا احكام هناخذ فلوسنا ازاي؟ نحن يعني احكام خالصه مخلصه ضد الراجل ده، الراجل ده نصب علينا وراح، وخدنا احكام جنائيه 3 احكام. طب لو مصري كان العكس، لو مصر هنا في 24 ساعة يروح يجيبوه، لو ما لقوهوش يجيبوه، انت عارف اكتر مني، يجيبوها بطرق تانية في مصر هنا. يعني لو العكس المصري كان ممكن ياخد حقه السعودي في نفس الوقت؟ نفس الوقت على طول. طب ايه السبب؟ ده قوانين دي ولا لوائح ولا ايه؟ والله هي في شوف الاجراءات والله ولا شوف هو تقاعس السلطات. انا اعتبرها يعني انا صاحب المشكله، اعتبر السلطات السعوديه دي تقاعس في مع المواطن بتاعها. يعني مفيش حل جذري، مفيش حل سريع. لا، احكام ضد المواطن ده، والراجل نصب عليا وراح قاعد مرتاح في السعوديه، وانا قاعد الف حول نفسي اخذ احكام، لفيت المحاكم سنين عشان اخذ الاحكام دي، ويبعت توكيل لمحامين يوكلهم من السعوديه هنا في مصر عشرات المحامين ومن الفلوس اللي سرقها، وبالتالي الاحكام ترسل للسلطات السعوديه عن طريق من طريق المكتب النائب العام. يا تسليمه يا محاكمته بموجب الأحكام ورد فلوسنا. ما فيش الكلام ده خالص. طب ازاي؟ ما انا اخذ حق ازاي بعد الاحكام اللي خدتها دي؟ هاخذ حق ازاي؟ والناس دول متقاعسين مع المواطن بتاعهم، يعني ما رضيش ربنا. ما بيسلموش هم المواطن بتاعهم، بيدفعوا له فلوس. ما يسلم. طب يعطونا فلوسنا، ما اللي اعرفه انا ما سلموش المواطن هم يدفعوا فلوسنا، يعني ردوا الفلوس اللي سرقها. الراجل اعطانا شيك من حسابه الخاص على بنك HSBC البريطاني المصري، ارسلنا لهم سريه حسابات الراجل ب $2000. هذا سريه الحسابات موجوده، جبناها ب $2000 من حسابه، جبنا حكم من المحكمه عشان نجيب سريه الحسابات دي. يعني عشان سريه الحسابات دي خدنا حكم من محكمه اهي من السيناء في القاهرة للبنك المركزي باعتباره مسؤول على البنوك كلها. جبنا حكم عشان نطلع سرية حسابات الراجل ده، لقيناه فتح حساب البنك. انت اللي ماشي في القضية من البداية، انت دلوقتي اجراءاتك دي ايه سببها، او ايه سبب الاجراءات دي بطئها ولحد الان ما خدتش ليها؟ بيرد عليك مساعد الوزير، مين اللي بتقابله؟
الخارجيه الخارجيه بتقابل مين مسؤولين؟ الخارجيه بيقولوا لك ايه؟ تعبت لغايه انا واروح واجي الخارجيه من مساعد الوزير للشؤون القنصليه للنائب بتاعه حتى يعني حتى السفير المصري في السعوديه عندي تليفونه ببعث له على الواتس وكده ما يردوش. الخارجيه يقولوا لي ابسط حاجه يقولوا لي السلطات السعوديه ما تردش علينا. طب السلطات السعوديه ما تردش علينا في احكام موجوده. ما عرفتش توصل لوزير الخارجيه سامح شكري ست الوزير ولا عرفت توصل له ولا النائب بتاعه؟ يا استاذ الجرايد اللي بتنشر كل معمل استعجال الوطن وغير الوطن بينشر المشكله والناس دول يقولوا بنسلم السلطات السعوديه اي مراسله من النائب العام بنسلمها من ملف الاسترداد ده وما يردوش علينا يقولوا ما يردوش السلطات السعوديه. طب ما هناخد فلوسنا ازاي؟ وبعدين انا اطالب رئيس الوزراء بسرعه تعديل الاتفاقيه مع السلطات السعوديه انه الاتفاقيه دي اللي وقعت عليها السعوديه دي في الجامعه العربيه في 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 سنه 54 كده يعني سنه 54 لحد الان ما تعدلتش لغايه دلوقتي ما تعدلتش. زمان كانت الناس تتكلم في 100 يعني في قروش يعني في فلوس بسيطه. الدنيا اتغيرت الناس الحين بتتكلم في مليون وتريليون والدنيا اتغيرت والمصالح تشابكت. المفروض الاتفاقية يعني يعدلوها على اساس حتى يعني ايه يعني الناس تعرف تاخذ حقوقها. ما هو في مطالبات كثير على كده بتاعه مصريين عند الخارجيه المصريه بتضيع المطالبات واصحابها بتلف الايام واصحابها بتموت وتروح المطالبات بتموت. الطرف الثاني خدنا احكام نهائيه يعطينا فلوسنا رجعنا فلوسنا. المواطن بتاعك نصاب طبق الاحكام عليه هناك بموجب الاحكام اللي صادره من القضاء المصري حسب المواطن بتاعك ورجع لنا فلوسنا. ما رضيش ربنا ده. لو الفلوس دي الدولارات مثلا يعني عرف مثلا الدوله تاخدها بمقاصه او ايا كان واتحطت مثلا في البنك ممكن تحل ازمه فتره طبعًا. ازمه الدولار طبعا. طب انت كمواطن مثلا لو حط الفلوس دي لمده 6 اشهر او يعني سنه وفي الاخر عند الدوله بس الدوله كده هتجيبها لك وتحل ازمه عشان نعدي ازمه الدولار. يا استاذ انا ما عنديش اشكاليه. ما الفلوس دي في كل الحالات فلوس مال عام. الفلوس دي معايا انا مع غيري فلوس موجوده في البلد موجوده في البلد نستفاد بيها. الفلوس ساعتها موجوده في البلد لكن لنا مطالبات عند الطرف ده فينها؟ ما خدنا احكام. احنا رجعنا للقضاء العادل وخدنا احكام فيها. احنا ما نعرفش اذا كان في اتفاقيات يعني ممكن يكون في مقاصه بين الدول ولا الدول او لا. بين المواطن ومواطن مش عارفين الاتفاقيه ايه. بس هي لو ينفع ممكن نخلي الفلوس دي تتجمع وتعمل عمليه مقاصه وتسترد مثلا في البنوك لمده معينه وفي الاخر تاخدها من الدوله. الاتفاقيه دي كانت موقع عليها السعوديه في 5/4/54 في سنه 1954 في الجامعه العربيه. لغايه دلوقتي الاتفاقيه دي ما تعدلتش يعني الاتفاقيه ما تعدلتش لحد الان. اتفاقيه قضائيه الملك ولا تطورات الزمن الملك سلمان ساعه ما داديك اليوم في مصر وعمل اتفاقيات كثير ابرموها مع المملكه. طب تعالوا جيبوا الاتفاقيه دي الاتفاقيه القضائيه دي اللي هي يعني حقوق المواطنين بتروح بسبة ما هو الحين صدر ضده احكام انت فاهم عليه ومش عارفين على كده. السلطات السعوديه تحل المشكله ما هو متقاعسه مع مواطنها ونحن فلوسنا ضيعه. الفلوس دي على كده يعني انا بس هي وزاره الخارجيه هي المفروض الجهه المعنيه في حل المشكله الخارجيه المصريه. بس للاسف كل ما تقول لهم تقول ردود وهميه تجي من السلطات السعوديه محاضر وهميه عملها النصاب وراح. يعني حقك دلوقتي لحد الان ما استردتوش باي طريقه. رحت للنائب العام ملف موجود عند النائب العام الراجل اروح على ولحد الان ورحت وزاره الخارجيه وتواصلت برضه مع السفاره السعوديه. ده تواصلت مع السفاره السعوديه وارسلت الموضوع اللي هو المتحدث الرسمي للخارجيه السعوديه اللي هو اسامه العلي ولا ايه كده. ده الراجل ده ارسلت الموضوع على التليفون بتاعه
على الواتس بتاعه خطين يعني انت ما سبتش باب الا متراقبه. ما خليش مكان. يعني انت اخر حاجه السفاره السعوديه، والسفاره السعوديه عندها علم في الاحكام دي، يعني كانوا يزكوا محامين كانت بتحضر على السعودي ده في القضايا بتاعته، والاحكام اتأيدت عليه. ليك كم سنه حاليا دلوقتي؟ ما هو من نهايه 2008 لغايه دلوقتي لحد الان. اخر استعجال اللي اتعمل في شهر 7 ده اللي فات، في شهر 7 اللي فات، اخر استعجال اللي اتعمل في شهر 7 اللي فات ده، اللي هو رقمه 384 12/7/2016. طب يا جماعه فلوسي اخدها ازاي؟ يعني انا اخذت احكام نهائيه 2 مليون دولار. 2 مليون دولار نصب علي فيهم، اعطاني شيك من حسابه الخاص اللي هو ده على بنك HSBC البريطاني المصري، وشيك قام بتصديره اثبته الطب الشرعي مزور صلبا وتوقيعا. هذا الشيك من حسابه الخاص ده، وهذا الشيك الثاني لا، وهذا الشيك اللي مظهر فين؟ احنا عرضناه على الرأي، عرضناه اهو الشيك المظهر. وهذا توكيل عام ببيع وشراء العقار، وضاف فيه بنك صرف الشيكات. وبالاضافه للطب الشرعي هو اثبت الشيك مزور صلبا وتوقيعا اللي ظهره ده، يعني سرقه، بمعنى المواطن السعودي سرقه. وصدر فيه 3 احكام جديده. احنا برضه بنطالب وزير الداخليه بالتدخل، وطبعا الجهه المعنيه برضه وزاره الخارجيه لازم تحل الازمه دي وتحل المشكله. اصل دي مش مشكله مواطن، كذا مشكله. احنا الحلقه اللي قبل اللي فاتت كان في نفس المشاكل، الناس ليها فلوس ولحد الان ما خدتهاش. طيب وانا اطالب الملك سلمان بن عبد العزيز، احنا بنطالب وزير الخارجيه بالتدخل لحل مشكله المواطن، والفلوس دي لو جات الدوله برضه تحل ازمه. احنا عارفين ازمه الدولار. بنطالب وزير الخارجيه والسيد الوزير سامح شكري بالتدخل وحل ازمه المواطن. وانت دلوقتي انت كنت خدت خطوه جبلت قد ايه مشاكل في الاجراءات والروتينات. سنين ارمح ورا المحاكم دي لو لما اثبت حقي. يعني من نهايه 2008 النصب علي لغايه الان. البنك عليه قضيه رقم 222 على 2016 في نيابه الدقي ضد البنك ده، ضد الرئيس التنفيذي للبنك ده، انه فتح حساب خالف قوانين البنك المركزي 88 ومشى القضيه ضده الان. وانا يعني اطالب، يعني كمان قدام في مشكله ثانيه مع البنك. ما هو البنك هو السبب الدائره. ما هو مدول البنك ده مملكوا دفتر شيكات ما كانش نصب عليه. ما انا حساب جاري، انا شفت الراجل عنده دفتر شيكات حساب جاري معاه، واعطاني شيك منه من حسابه الخاص. قلت الراجل ده مستثمر هنا، من الحساب الجاري ده ما يطلعش الا واحد يكون عنده منشأة، عنده تجارة، عنده شركة، مستثمر هنا. مع حساب الدار ده ما تفتحش لأي واحد. لازم بياخدوا ضماناتهم. البنك بياخد ضمانات. وطلعنا شهادة الراجل ده عشان أشوف قصته ايه. جبت شهادة من وزارة الداخلية بتصريح من المحكمة بتقول الراجل ده دخل أكثر من 42 مرة رايح جاي ذهاب وعودة بغرض السياحة. وزارة الخارجية ووزارة الداخلية. الداخلية أهي وزارة الداخلية. كله بالمستندات. 42 مرة. أكثر من 40 حركة وصول سفر. ذهاب عودة. يعني دخل سياحة. داخل من غرض السياحة. مش من حقه انه يطلع دفتر شيكات ولا حساب اصلا دفتر شيكات. ولا حساب اصلا. من مصر بيدخلها مصر بيدخلوا لها ملايين من السياح. ما ينفعش السايح يملكوا دفتر شيكات. طب السعودي لو واحد مصري راح السعودية برضه يملكوه هناك دفتر؟ لا، رايح سايح اذا كان رايح عمره ولا حاجه. الوف من المصريين بيروحوا عمره وحج، ينفع يدخل على بنك هناك يفتح حساب؟ لا. امال ازاي فتحوا له حساب هنا؟ عشان حتى الفساد وصل المصارف هنا في مصر للاسف. يعني حتى يعني في 39 بنك هنا في مصر. البنك ده البريطاني المصري ده، انت فاهم علي، ارتكب الجرم ده. يعني معناتها لو في رقابه حقيقيه عليه من البنك المركزي ما كانش عمل كده. ما هو سريه الحسابات دي نشف دمي سنه كامله نغرمح عليها. لو لما جبت له حكمين ما رضيش ينفذهم، رحت جبت له امر على البنك المركزي.
يعني البنك كان سبب الدائرة، هو سبب المواطن المشكلة. السعودي طرف اتنصب عليه. طرف أصيل. ما هو طرف أصيل في الموضوع. ما هو من دون ما ملكه دفتر الشيكات ده ما كانش انت نصب عليه. اطمنت لما شفت الدفتر بقى؟ ما دفتر حساب جاري معاه، يعني معناتها الراجل البنك واخد كل الضمانات انه الحساب الجاري ده يتفتح لصاحب شركه، صاحب منشاه، واحد يكون عنده تجاره حقيقيه موجوده، عنده حساب حقيقي موجود. طب بتطالب المسؤولين بايه؟ انا طالب الملك سلمان بن عبد العزيز سرعه حل مشكلتي واسترجاع اموالي اللي سرقت بشيكات من دون رصيد، شيك من حسابه الخاص وشيك قاموا بتصهيره على بنك الاسكندريه من حساب حمدي فؤاد عباس صقر، وما يعادل فلوسي اضرار. انه الفلوس مسروقه من امتى؟ وحرمك منها؟ ايوه من استفدتش بيها؟ من نهايه 2008 انا ولف على كده في حول نفسي. وصرفته طبعا. المجهود اللي عملته والمشاكل اللي سببها لي يعني اضرار ما يعادل فلوس وما يعادلها اضرار. واطالب السفير احمد قطان انه هو يمثل بلده هنا برفع المشكله بطريقه حقيقيه للسلطات السعوديه وصورة حل مشكلتي والحصول على مستحقاتي. احنا بنضم صوتنا لصوتك، وانت عرضت المستندات وعلى مسؤوليتك، وبنوجه رسالة لوزير الداخلية بالتدخل لحل مشكلة المواطن، وزير الخارجية، وتبني مشاكل المواطنين. نتمنى من حضراتك السيد الوزير الخارجية بالتدخل وحل مشكلة المواطن. وفي لقاء آخر في من برنامجكم صوت الصعيد.